حفلة محمد عسى يوم السنين، يا مرحبا وعداد من طاف الحرم، يا مرحبا بالطيبين الغانمين، يا مرحبا والكيف الاشقر والشحم، باسم زبون الفزعه وخطر اليمين، نصر راعي الوقفات راعي والنعم، لفزعة فيها النشامة شاهدين، في موقف ثابت على ساق وقدام، في موقف ثابت على ساق وقدام. غبت ولحت وقربت حول سنتين، لكن لي أول ترفرف يا علم، في ساحة الشعار والمستشعرين، كلين على كيفه يخم اللي يخم، وانا صوت الليث قدام العرين، هيبته ما تنقص لو انه مبتسم، واليوم موعدنا مع الدر الثمين، درة ثمينة من بحر شعر النظام، درة ثمينة من بحر شعر النظام. في حفلة محمد عسى يوم السنين، يا مرحبا وعداد من طاف الحرم، يا مرحبا بالطيبين الغانمين، يا مرحبا والكيف الاشقر والشحم، باسم زبون الفزعه وخطر اليمين، ناصر راعي الوقفات راعي والنعم، له فزعة فيها النشامة شاهدين، في موقف ثابت على ساق وقدام، في موقف ثابت على ساق وقدام. من راس الشيخ كانها السيف السنين، عاشب مع الزلين ما طول اللثام، عبيد بن مصلت كعام العايلين، راعي الشجاعة والدهر راعي الكرم، حتى لو انه صار ضمن الراحلين، اسمه ومجده نار في راس العلم، والجد ذكره واصل للفرقدين، شبنا نحيي الفعل والله والاسم، شبنا نحيي الفعل والله والاسم، شبنا الفخر في كل حين، في سيرة الامجاد والهسم وقسم، سميان في وقت المواجع حاضرين، نطع على حد المعادي بالقدم، اليا عطينا ما نمد للسمين، واليا زعلنا عندنا دق الخشم، لا ضاقت الدنيا من يسار ويمين، دور على السميان وابشر واحتزم، دور على السميان وابشر واحتزم. وقفتنا تكسر عزوم الطامعين، فزعتنا تبري الجروح من الالم، حنا كعام الطامعين عايلين، واللي طمع في حقنا يبطي عظم، لا جا نهار يشبه البدر حنين، الروس تتجر والمشي قدم قدم، مع العدا منا بحاجه للكمين، نجيه في وجهه ويبطي ما سلم، من البقوم اللي لنا القاسيين، حنا سهوم الموت يوم له سهم، حنا سهوم الموت يوم له سهم. غبت ولهت وقربت حول سنتين، لكن لي أول ترفرف يا علم، في ساحة الشعار والمستشعرين، كلين على كيفه يخم اللي يخم، وانا صوت الليث قدام العرين، هيبته ما تنقص لو انه مبتسم، واليوم موعدنا مع الدر الثمين، درة ثمينة من بحر شعر النظام، درة ثمينة من بحر شعر النظام. في حفلة محمد عسى يوم السنين، يا مرحبا وعداد من طاف الحرم، يا مرحبا بالطيبين الغانمين، يا مرحبا والكيف الاشقر والشحم، باسم زبون الفزعه وخطر اليمين، ناصر راعي الوقفات راعي والنعم، له فزعة فيها النشامة شاهدين، في موقف ثابت على ساق وقدام، في موقف ثابت على ساق وقدام. من راس الشيخ كانها السيف السنين، عاشب مع الزلين ما طول اللثام، عبيد بن مصلت كعام العايلين، راعي الشجاعة والدهر راعي الكرم، حتى لو انه صار ضمن الراحلين، اسمه ومجده نار في راس العلم، والجد ذكره واصل للفرقدين، شبنا نحيي الفعل والله والاسم، شبنا نحيي الفعل والله والاسم، شبنا الفخر في كل حين، في سيرة الامجاد والهسم وقسم. ضاقت الدنيا من يسار ويمين، دور على السميان وابشر واحتزم، دور على السميان وابشر واحتزم. وقفتنا تكسر عزم الطامعين، فزعتنا تبري الجروح من الألم، حنا كعام الطامعين عايلين، واللي طمع في حقنا يبطي عظم. لا جا نهار يشبه البدر حنين، الروس تتجر والمشي قدم قدم، مع العدا منا بحاجه للكمين، نجيه في وجهه ويبطي ما سلم. من البقوم اللي لنا القاسيين، حنا سهوم الموت يوم له سهم، حنا سهوم الموت يوم له سهم. ما تنقص لو انه مبتسم، واليوم موعدنا مع الدر الثمين، در الثمين من بحر شعر النظام، در الثمين من بحر شعر النظام. في حفلة محمد عسى يوم السنين، يا مرحبا وعدد من طاف الحرام، يا مرحبا بالطيبين الغانمين، يا مرحبا والكيف الاشقر والشحام. باسم زبون الفزعه وخطل اليمين، ناصر رعى الوقفات راعي والنعام، له فزعة فيها النشامة شاهدين، في موقف ثابت على ساق. يا ابو محمد حفلتك نفخر بها، جيناك العمر كلنا عز وفخر، يا طيب الوفي معنا الخصوم، طبعك لفوق كل مهم والدين، بالنواقف واحد عنكم قعد، احتزم وارقى على روس الغمام. جيناك يا ناصر نشارك ونحدى، يا سعد عينك يا ابن شبنان وتمن، لا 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 سعد عينك يا ابن شبنان وتمن. يا ابو محمد حفلتك نفخر بها، جيناك نعرض كلنا عز وفخر، يا الطيب الوفي معنا الخصوم، ربعك لفولك كل ابوهم والمين، فالمواقف ما حد عنكم قعد، احتزم وارقى على روس الغمام. جيناك يا ناصر نشارك ونحدى، يا سعد عينك يا ابن شبنان وتمن. يا مرحبا ترحيبة للي بدا، يا لا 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 يا لا لا يا لا لا، يا مرحبا ترحيبة قدر وثمن، يا لا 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 يا لا لا يا لا لا، يا مرحبا ترحيبة باللي بدا. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. مساكم الله بالخير والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. عليكم السلام ورحمة الله وبركاته، الله يحييك. يا ناصر جينا مباركين ومشاركين، هذول ربعك العطايين، ومعنا رمز عطاء والمعطي الله، وانتم تستحقون اكثر. وحنا وانتم شيء واحد، وابرك الحزات اللي تجمعنا في افراح مثل الافراح هذه، ونبارك لمحمد بن ناصر ونقول له الف مبروك وعسى فالها التوفيق. وحنا اللي معنا ودنا انكم تعذرونا على قله، وان كان كثير فانتم تستاهلونه. تقدم يا ناصر، اخذ المبلغ. وفي الله يحييك، هو اللي عطى وجودكم عندي شوفتكم، هو اللي عطى كل بين السعد. يا مرحبا، الله يحييك، يا مرحبا يا مرحبا، الله يحييك، يا مرحبا، الله يحييك، مرحبا. مرحبا، ترحب، مرحبا، الله يبيض وجوهكم ويحييكم ويرفع مقداركم وشرفتونا. مرحبا. الله يبقيك، الله يبقيك يا مرحبا، مرحبا، الله يبقيكم ويطول اعماركم. مرحبا، ترحيب. الله يبقيكم. يا مرحبا، يا مرحبا. الله يبقيك. صوت يا اخوان، صوت، صوت يا اخوان. الله يبقيك يا ابو ناصر. السلام عليكم، مساكم الله بالخير جميع. فيكم النور والسرور. تزوجت يا ابو ناصر، عسى الله يبني بيتك، ونقول لك الف مبروك. جاك اخوياك اللي تشوفهم ما عليك زود، من البقوم ومن خارج قبيلة البقوم، من العتبان ومن المطران. الله يحييكم. جاك اخوياك البقوم والعتبان والمطران في عجب عينك، قدموا لك مبلغ وقدره 12,000 تعرفها مني انا، و1000 ريال موجود مع محسن بن عباس، وعسى الله يبارك لك ويبني بيتك يا ابو ناصر. واخوياك اللي في عجب عينك. حضوركم وافي، الله يحييكم. مرحبا، الله يحييكم بحياة المطر. اقلطوا اقلطوا. في موقف ثبت على ساق وقدام، من راس الشيخ كانها السيف السنين، عاشب مع سلين ما طول اللثام، عبيد بن مصلت كعام العايلين، راعي شجاعة والدهر راعي الكرم، حتى. بن نصار ضمن الراحلين، اسمه ومجده نار في راس العلم، والجد ذكره واصل للفرقدين. شبنا نحيي الفعل والله والاسم، شبنا نحيي الفعل والله والاسم، شبنا الفخر في كل حين، في سيرة الامجاد والهسم وقسم. سميان في وقت المواجع حاضرين، نطع على حد المعادي بالقدم. يا عطينا ما نمد للسمين، واليا زعلنا عندنا دق الخشم. لا ضاقت الدنيا من يسار ويمين، دور على السميان وابشر واحتزم، دور على السميان وابشر واحتزم. وقفتنا تكسر عزوم الطامعين، فزعتنا تبري الجروح من الالم. حنا قعام الطامعين عايلين، واللي طمع في حقنا يبطي عظم. لا جا نهار يشبه البدر حنين، الروس تتجر والمشي قدم قدم. مع العدا منا بحاجه للكمين، نجيه في وجهه ويبطي ما سلم. من البقوم اللي لنا القاسيين، حنا سهوم الموت يوم له سهم، حنا سهوم الموت يوم له سهم. غبت ولهت وقربت حول سنتين، لكن لأول ترفرف يا علم. في ساحة الشعار والمستشعرين، كلين على كفا يخم اللي يخم. وانا سوت الليث قدام العرين، هيبته ما تنقص لو انه مبتسم. واليوم موعدنا مع الدر الثمين، در ثمينة من بحر شعر النظام، در ثمينة من بحر شعر النظام. في حفلة محمد عسى يوم السنين، يا مرحبا وعدد من طاف الحرام. يا مرحبا بالطيبين الغانمين، يا مرحبا والكيف الاشقر والشحام. باسم زبون الفزعه وخطر اليمين، ناصر راعى الوقفات راعي والنعم. له فزعة فيها النشامة شاهدين، في موقف ثابت على ساق وقدام، في موقف ثابت على ساق وقدام. من راس الشيخ كانها السيف السنين، عاشب مع الزلين ما طول اللثام. عبيد بن مصلت كعام العايلين، راعي الشجاعة والدهر راعي الكرم. حتى لو النصار ضمن الراحلين، اسمه ومجده نار في راس العلم، والجد ذكره واصل للفرقدين. شبنا نحيي الفعل والله والاسم، شبنا نحيي الفعل والله والاسم، شبنا الفخر في كل حين، في سيرة الامجاد والهسم وقسم. سميان في وقت المواجع حاضرين، نطع على حد المعادي بالقدم. يا عطينا ما نمد للسمين، واليا زعلنا عندنا دق الخشم. لا ضاقت الدنيا من يسار ويمين، دور على السميان وابشر واحتزم، دور على السميان وابشر واحتزم. وقفتنا تكسر عزوم الطامعين، فزعتنا تبري الجروح من الالم. حنا قعام الطامعين عايلين، واللي طمع في حقنا يبطي عظم. لا جا نهار يشبه البدر حنين، الروس تتجر والمشي قدم قدم. مع العدا منا بحاجه للكمين، نجيه في وجهه ويبطي ما. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد كل الحمد ما عبد حمد، لله دوما قل هو الله أحد، من أنزل الحق بهدي واضح له الغنى عمن آمن ومن جحد، ومن هدى النجدين عقلا ناضجا، وقدر الإنسان خلقا في كبد. قد سبحت بحمده كل الأمم، وكل وجه قام لله سجد، ما ضاع من له وجد، فكلنا من ضيع الله فماذا قد وجد. اللهم لك الحمد تفردت بالبقاء، وكتبت على غيرك الفناء، فلك الحمد والمدائح كلها بخواطري وبجوارحي وبلساني، ولك الثناء العظيم حمدا كما يرضيك لا يغني عن الأثمان. وكل ما أتى به الرسول فحقه التسليم والقبول إيمانا بيوم آخر وجب، وما كان فيه من العجب. نبينا محمد قد أرسل للعالمين رحمة وفضلا. اللهم صل وسلم على صاحب الخلق العظيم والقدر الفخيم، على من أرسلته رحمة للعالمين وعلى آله وصحبه أجمعين. شيوخ القبائل، أعيان المجتمع، أصحاب السعادة، أيها الحضور الكريم، بداية أحييكم بتحية من القلب يطيب شذاها مسكا وريحانا، وتحمل في طياتها حبا ووفاء. تحية الإسلام الخالدة، تحية أهل الجنة يوم يلقونها سلاما، فالسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. ضيوفنا الكرام، يقصر البيان ولا يدري ما يكتب البنان ليصف الفرحة ويصف الجمع، فأهلا وسهلا بكم جميعا. أتت الفلك هذا مقبلة على شاطئ الوصال، محملة بخير العبارات وطيب الأقوال، أتتكم لتنثر بين أيمانكم الكلمات الجزال، ألطف كلمات التقدير والإجلال. أتتكم عباراتنا وهي ترحب بكم بلا ترتيب، أتتكم وهي مغلفة بأريج فواح وسرير لا يزال، أتتكم وهي تؤكد أن انتقاء حبكم محال محال. فحياكم الله جميعا. باسم أبناء وحال بيتكم مصطفى بن شبنان، وباسم قبيلة السنيان خاصة، واسم قبائل عامة، نرحب بكم أطيب ترحيب بحفل زواج محمد بن ناصر بن عبيد ومصطفى بن شبنان. جمعنا المبارك فاضت الأحاسيس وتهيضت المشاعر، ولم يعد فيها الاسترسال. كلام الله الذي أعجز البلغاء وأسكت الخطباء، وهو خير بداية لحفلنا هذا المساء. القرآن الكريم يتلو على مسامعكم عمي خالد بن عبيد بن مصطفى بن شبنان، فليتفضل مشكورا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. لله ما في السماوات وما في الأرض، وإن تبدوا ما في أنفسكم أو تخفوه يحاسبكم به الله، فيغفر لمن يشاء ويعذب من يشاء، والله على كل شيء قدير. آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون، كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله، لا نفرق بين أحد من رسله، وقالوا سمعنا وأطعنا، غفرانك ربنا وإليك المصير. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها، لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا، ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا، ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا، ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. صدق الله العظيم. لأهل الحفل كلمة ترحيبية بهذه المناسبة ألقيها والدي تاج راسي وأبوي شجاع بن عبيد بن مسلط بن شبنان، فليتفضل مشكورا. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. ضيوفنا الكرام، ضيوفنا الغالين، ما رحبا، الله يحييكم تحيات المطر، والله انكم شرفتونا الليلة، وان كل واحد منكم له معروف علينا الليلة. الله يحييكم جميعا، والله يسعدكم مثل ما اسعدتونا هذه الليلة بهالحضور الجميل. ولا نقول لكم الا شكرا، شكرا لكبيركم وصغيركم. الله يحييكم تحيات المطر، مرحبا بالجميع، الله يحييكم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. حضورنا الكريم، رجل في قبائلنا له شأن عظيم، ورأيه دائما رأي الكذب الحكيم، ويسير بنا للعلا على طريق مستقيم، كيف لا وهو شيخنا الهمام وأميرنا المقدام، اسم الجويع. اسم يكفينا عن نقدمه، اسم مع كبار الأسامي يقدمه. الكلمة الآن لسعادة العقيد الشيخ حمود بن ذعار الجويري، شيخ قبيلة السميان كافة، فليتفضل مشكورا. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد عليه الصلاة والسلام. الحقيقة عندما أتأمل وأشوف مذيعينا ومقدمينا الذين اعتلوا المنصات في سن مبكر مثل عبيد بن شجاع، محمد بن نشا، وغيرهم وكل أبناء القبيلة، وكل أبناء القبيلة هم لا الرجل يطري علي وتدور في ذهني قصيدة الشاعر عائشة الخيري في حفل تكريم شاعر البوم الشاعر حمود بن عايض السمي. تحية للأستاذ أبو عايض. يوم يقول لا شفت لك رجل بشوش محياه، حي منطوقه بوقت حي، لعاد تنشده عن اقصاه ودناه، بل اجدال الدنيا ودرمها السي. فهذا فخرنا وفي جميع قبائل الجزيرة العربية الخير والبركة في كل مكان. ولكن الحقيقة وحنا أبنائنا كلهم ذلك الرجل، كلهم ذلك الرجل الذي عناه الشاعر عائشة الطيب، لهم من الشكر، مرحبينهم ومكلمينهم وفي لسان كلمتهم لهم من الشكر. إخواني باسم أبن عبيد بن مصطفى بن شبلان خاصة، وباسم قبيلة السيان عامة، نرحب بجميع من شرفنا في هذه الليلة المباركة، الليلة المنيرة بوجودكم، الليلة المضيئة بنوركم. فلكم منا جزيل الشكر من القبيلة ومن خارج القبيلة، وكنا ولله الحمد كلنا قبيلة واحدة وتحت مظلة واحدة وتحت قيادة واحدة. نسأل الله سبحانه وتعالى أن يحفظ عليها هذا البلاد أمنها واستقرارها وقادتها تحت قيادة سيدي خادم الحرمين الشريفين وحكومتها الرشيدة. لو بغيت أتكلم عن ناصر فناصر أطلق عليه أنه من الجميع، صحيح أن ابن عبيد له في ذلك الفخر، ولكن ناصر من الجميع. لم كل واحد من الجميع الحاضرين والله لا يشهد على الكلام هذا يعتبره ابنه أو أخوه، فهذا إن شاء الله من حسن الطالب. وإذا حبه الناس الإنسان حبه الله سبحانه وتعالى. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. حضورنا الكريم جمعنا المبارك لنظم شعراء نصيب من هذه الليلة، وأولى قصائد هذه الليلة هي قصيدة ترحيبية للشاعر عبيد بن عايض بن عبيد بن مسلط بن شبنان، فليتفضل مشكورا. يقول غبت ولهيت وقربت حول سنتين، غبت ولهيت وقربت حول سنتين، لكن يا عودت رافع في علم في ساحة الشعار والمستشعرين كل على كيفه، يخم اللي يخم وانا سوات الليل قدام العرين في هيبته ما تنقص لو انه يبتسم. غبت ولهيت وقربت حول سنتين، لكن يا عودت رافع في علم في ساحة الشعار والمستشعرين كل على كيفه، يخم اللي يخم وانا سوات الليل قدام العرين. حضورنا الكريم ثاني قصائد هذه الليلة هي قصيدة للشاعر عبد الله بن الشاعر بن شبنان، فليتفضل مشكورا. بدينا باسم النزل تبارك والفلك والطور، إله الكون سبحانه له الذات الإلهية. ومن بعد بدينا ما بدينا بالكلام الزور علشان في زمن مواقيف بطولية. اليوم إنه وصلنا الدور قمنا واحتمينا الدور علشان المواجيب الكبيرة شبه حتمية. وإذا قمنا نحرك ساحة الشعار والجمهور، وإذا جبنا عيون الشعر في حاجة بديهية، موارثنا من المتنبي وتبجيله الكافور، إلى أن شوي يبان نجمة راس علية. حضورنا الكريم ثالث المشاركات الشعرية هي للشاعر عايض بن مسلط بن مقطوف بن شبنان، فليتفضل مشكورا. يقول ما تغيرنا اللي المشاركة الشعرية القادمة هي للشاعر مطلق بن بين السمي، فليتفضل مشكورا. يقول ابو محمد كل ما تفعل زين، يا طيب اللي يا رفيع المقام، يا صافي الرفق على العسر واللين، يذكر فعولك ترى ما يلام، عد الفعول اللي عليها براجيل، تطلق لسان اللي عنده العلالي، كان عنها جهد جنب اليمين، ومنع حدث كان جيعانه، ضاوي طلقت جوافي على الراس والعين، الكلام اللي عليها الكلام من الثقه في النفس، عندك دوالين تبع العوض من واحد ما ينام، يجزاك عنهم خير رب السقايين من اليمين والرحمن. حضورنا الكريم جمعنا المبارك. القصيدة القادمة هي للشاعر نهار بن سالم السمي، فليتفضل مشكورا. يا مرحبا ترحيب تضرب الباب عند رجال الظانين البداوات، ذوي البيت اللي على قول وافعال على الشجاعة والوفاء والبطولات، رجالهم يسوى 80 رجال، وهماتهم تعلو على كل هامات، يسار في جانب من ربع مرسال، أبا غزاي السر جيش الانطعاء، لحول من هذه الرجل زرفاء، أسرع من جموع الخيول الميلاد، مضرب مواطيها على الأرض الزلزال. حضورنا الكريم القصيدة القادمة هي للشاعر راجح بن حميد السمي، فليتفضل مشكورا. تفاكير الخيال الواسع حكاية ومسرى ليل، يدل بها الدليل اللي مضراها على الضاعة، عيون الناضجة الفكري تشب النور وسط الليل، وقليل العرف عينه ما نفع فيها تشعاعه، دخلت الساحة اللي وسطها مبارز وحطوا شيل، وقسمي مثل قسم الفارس اللي ما تودعه. ما عليكم زود. دخلت الساحة اللي وسطها مبارز وحطوا شيل، وقسمي مثل قسم الفارس اللي ما التوى ذراعه، بيوت الشعر طمعتها براس الطيب الحلحيل، وانا شاعر ولف الكون كله في ربع ساعة، عسى قبرني ضمن. حضورنا الكريم جمعنا المبارك. ختام المشاركة الشعرية هي لابن أخينا عيسى بن صالح الذبياني، فليتفضل مشكورا. أقول سلامي عليكم يا أهل الأفعال، يا لا تساوي حضوركم اعتزيله، تاريخكم مذكور في كل الأجيال من طلوع الشمس حتى مغيبه، القوة يبقى قوة في كل الأحوال، من فعله الطيب محد يجيبه، سوم المنايا ما الجيل والقار، عين الأول لكل قريبه، مدحت بين الرياجيل رجال محمد بن ناصر ما شيء يعيبه، راعي الترحيب وهلا وكيف الحال، شامخ لا يهاب ولا شيء يريبه. حضورنا الكريم هناك فقرة تكريمية ونذكر أسماء المشاركين في هذا الحفل على التوالي. ولهت وقربت حول سنتين، لا كان لها أول ترفرف يا علم، في ساحة الشعر والمستشعرين، كلين على كفا يخم اللي يخم، وانا سوت الليث قدام العرين، هيبته ما تنقص لو انه مبتسم، واليوم موعدنا مع الدر الثمين، در ثمينة من بحر شعر النظام، در ثمينة من. أنا في خاطري من مخه الرجال من على المعايير، قلت رفيق والله ونعم الرفاقة، إن قلت جار والله ونعم الجير، وأنا ما أعتبره رفيق والله أنا ما أعتبر على من العبيد. الشيخ فهد بن سبل بن شاهر المرزوقي، خوي رفيق وجار وغالي علي ولا علي المعاريف، والله ما أقدر أحصيها يا الشيخ فهد بن سلطان والشاعر أبو سهل المذنب. هدية ابو عبيد من اوم، وهي رمز سلاح، وهو والله السلاح اللي اعتبره سلاح، اعتبره سلاح اللي والبني عمك والمعارف والربع والبعيد والقريب. وانت كانك هديتني الرشاش، الله مهديني لك يا ابو عبيد وانت مهديك لي. هذا حضورنا الكريم جمعنا المبارك. استوقفتم بالتي عودتكم على الصدق بكل لسان، معلنة ختام هذا السعيد البهيج، شاكرا لاسمنا كل من حضر ومقدرين. حفلة محمد عسى يوم سنين. يا مرحبا وعدد من طاف الحرم، يا مرحبا بالطيبين الغانمين، يا مرحبا والكيف الاشقر والشحم. باسم زبون الفزعه وخطل اليمين، ناصر راعى الوقفات راعي والنعم، له فزعة فيها النشامة شاهدين، في موقف ثابت على ساق وقدام، في موقف ثابت على ساق وقدام. مع راس الشيخ كانها السيف السنين، عاشب مع الهين ما طول اللثام، عبيد بن مصلت كعام العايلين، راعي الشجاعة والدهر راعي الكرم. حتى لو انه صار ضمن الراحلين، اسمه ومجده نار في راس العالم، والجد ذكره واصل للفرقدين، شبنا نحيي الفعل والله والاسم، شبنا نحيي الفعل والله والاسم. شبنان الفخر في كل حين، في سيرة الامجاد والحسب وقسم، سميان في وقت المواجع حاضرين، نطع على حد المعادي بالقدم. يا عطينا ما نمد للسمين، واليا زعلنا عندنا دق الخشم، لا ضاقت الدنيا من يسار ويمين، دور على السميان وابشر واحتزم، دور على السميان وابشر واحتزم. وقفتنا تكسر عزوم الطامعين، فزعتنا تبري الجروح من الألم، حنا كعام الطامعين عايلين، واللي طمع في حقنا يبطي عظم. لا جا نهار يشبه البدر حنين، الروس تتجر والمشي قدم قدم، مع العدا منا بحاجه للكمين، نجيه في وجهه ويبطي ما سلم، من البقوم اللي لنا القاسيين، حنا سهوم الموت يوم له سهم، حنا سهوم الموت يوم له سهم. غبت ولهت وقربت حول سنتين، لكن لي أول ترفرف يا علم، في ساحة الشعار والمستشعرين، كلين على كفا يخم اللي يخم. وانا سوت الليث قدام العرين، هيبته ما تنقص لو انه مبتسم، واليوم موعدنا مع الدر الثمين، در ثمينة من بحر شعر النظام، در ثمينة من بحر شعر النظام. في حفلة محمد عسى يوم سنين، يا مرحبا وعدد من طاف الحرم، يا مرحبا بالطيبين الغانمين، يا مرحبا والكيف الاشقر والشحم. باسم زبون الفزعه وخطل اليمين، ناصر راعى الوقفات راعي والنعم، له فزعة فيها النشامة شاهدين، في موقف ثابت على ساق وقدام، في موقف ثابت على ساق وقدام. مع راس الشيخ كانها السيف السنين، عاشب مع الهين ما طول اللثام، عبيد بن مصلت كعام العايلين، راعي الشجاعة والدهر راعي الكرم. حتى لو انه صار ضمن الراحلين، اسمه ومجده نار في راس العالم، والجد ذكره واصل للفرقدين، شبنا.